السلام عليكم. جايب لكم طريقة تغيير كلمة السر لاسم الراوتر، أي لتسجيل الدخول على قائمة الراوتر، وليس كلمة سر الواي فاي. ندخل منها على جوجل، نسجل ال IP يات مال الراوتر اللي هن 192.168.0.1، وبعضهن يجن 1.1 الأخيرات. احنا اللي نريد نغيرها هذه كلمة السر، هذه اللي راح ادخلها هسه، اللي دخلتها هسه، هذه الكلمة نريد نغيرها. ندخل على الراوتر، نجي هنا نضغط على ال system، نضغط هنا. هسه ندخل كلمة السر القديمة، وبراها ندخل كلمة السر الجديدة اللي نريد احنا نغيرها. هسه نسويها كلمة سر الدخول الى قائمة الراوتر، ولست كلمة سر الواي فاي. نعيد كلمة السر الجديدة هنا مرة ثانية. حاليا تغيرت عندنا كلمة السر. أذكر، كلمة سر تسجيل الدخول إلى قائمة الراوتر، ولست كلمة سر الواي فاي.